CIMEM اللي هو لو سالون انترناسيونال دو لا سانتي. هاد العام دونك لو CIMEM حيكون في الطبعة 25 و يلم 203 عارض لي دونك سي دي اكسبوزون كي فيان دي ديفيرونت ريجيون دالجيري اي اوسي دي بيي اترانجي. عندنا اون فورت بارتيسيباسيون تاع لي اترانجي كي فيان دو شين دو فرانس ديتالي دو باكستان. Et بالنسبة للعارضين الجزائريين donc كاين اللي راهم dans diverses spécialités, كاين اللي راهم ils participent de façon très active le تطور du secteur sanitaire en Algérie. Donc le CIMEM participe d'une grande manière à la modernisation du secteur de la santé.